السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس؟ اليوم جبنا واحد الفيديو من الولايات المتحدة الامريكية باش تشوفوا الجالية المغربية في ميريكان شنو دايرين بمناسبة ديال كاس العالم اللي قريب يبدا. نخليكم تشوفوا الفيديو، ما تنسوناش ب j'aime و partage واشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد، وشكرا شكرا بزاف. كيف شفتوا هذا بعد اللقطة الاولى في الفيديو كانت بحال شي طوموبيل ديال شي مهاجر مغربي في الولايات المتحدة الامريكية، وجر موراه ديك ال remorque، وال remorque كلها دايرة بوسترات ديال المنتخب المغربي، يعني بدا مغلفها بحال شي car ديال المنتخب، فيه تصاور ديال اللاعبين ديال المنتخب، وفيه المهم Morocco 2026 واشهار، ما هو ماشي اشهار ولكن هو فرحان بالمنتخب، رجال الميريكان غادي يلعبوا في ميريكان. واللقطه الثانية كانت بحال شي cortège، دوك تا هما مغاربة ساكنين في ميريكان دايرين cortège في مدينه، على ما اظن المدينة اللي ساكن فيها المنتخب اللي هي في نيوجيرسي في حتى نيويورك. هذا كيبين على ان المغاربة كاينين partout فيما مشيتي. و déjà البارح في المباراة ديال المباراة الودية اللي جمعت المنتخب المغربي مع النرويج، ما عرفتش بالضبط فين لعبوا، mais على ما اظن غتكون حتى هي في نيوجيرسي. شفتوا الملعب كي كان، شفتوا الوقيته، surtout في الوقيته ديال النشيد الوطني، راه بحال الا لاعبين عاوتاني في قطر ولا لاعبين هنايا. terrain اصلا كان واحد شوية كيشبه ملعب مولاي عبد الله، غير هو ملعب مولاي عبد الله كبير عليه شويه، mais في واحد داك الشمس د النهار وهذا كان تيدي ليه واحد حس بحال الا لاعبين غير في الرباط او plutôt في ملعب مولاي الحسن، تيشبه ملعب مولاي الحسن، يعني بحال كانوا لاعبين في الرباط وقيته ديال النشيد الوطني. حتى هالاند بقى حال عينيه، ما مولفش يشوف هادشي، لان حتى في ماتشات في اوروبا كتسمع النشيد الوطني ديال الدول ما كيكونش بهذا الحماس بهذا. وشخصيا ملي كنحضر المباريات ديال المنتخب في الملعب، عندك جوج ديال الوقيتات اللي كيكون فيهم الحماس اكثر. عندك في البداية ديال الماتش في وقيته ديال النشيد الوطني، حيت كتلقى ال terrain كامل تيغني او تيقول نفس الحاجه، وفي الوقيته ديال فاش المنتخب كيماركي شي but، حتى هي عاوتاني الملعب كامل تيغوت au même temps. هذيك هي الوقيته اللي كتكون فيها excité بزاف، يعني كيكون فيها الحماس بزاف. ومهم هذا غير فيديو صغير بغينا نشاركوا معكم هادشي اللي شفنا، ونتمناو المنتخب يدير شي حاجة مزيانه في كاس العالم، وعلاش لا ربحوا كاس العالم. خليونا نحلموا، حيت كاين اللي يخرج غيقول لك واش كاس العالم سهله؟ ما سهلاش، وحتى حد ما قال انها سهله، mais تنحلموا حتى حنا بحالنا بحال كاع الناس. وصلنا لل demi-finale déjà، علاش ما نديوش شي مره، هاد المرة والمرة الجاية او من هنا 25 عام. المهم وشكرا شكرا، و ما تنسانوش ب j'aime و partage، وحتى نتلاقاو في فيديو اخر.